مشكور حبيبي، وصل الطلب، والحذاء كلش حلو، عاشت ايدك. بعد وحدة اريد من شواربك الطيبة نفس القياس. كابتن، جاي تطلب، جاي تضرط. هسه خلينا نفتهم، نفس القياس شنو؟ نفس قياس شواربي؟ نفس قياس الحذاء؟ شنو حذاء من شواربك الطيبة؟ معمل مال احذية؟ هسه عدل اسلوبك، هسه درينا من السماوة، بس اطلب عدل يا اخي. لا حبيبي، حشاك، اقصد على الحذاء، بس اكو مشكلة صغيرة، اجتنا هدية وهي الحذاء چاي، بس انتم ما مخلين، بس شكر، بس كلش طيب، عاشت الايادي. شربت المانع مال الرطوبة؟ الله لا يوفقك. زين، بمن غمست بالحذاء؟ قيطان سويته؟ اندومي؟ انت عندك نزيز بالمرارة؟ شنو ودازين لك چاي؟ انت الحذاء طالبها من شركة احمد؟ من فاخر؟ بس قل لي كابتن، هذا مانع مال رطوبة ينحط بالحذاء، بس انت ايش فهمك يا اخي؟ السماوة انتم شو تعبدون؟ المرزيب؟ يا اخي روح سنة كاملة بعد ماكو رطوبة معدتك. السماوة شنو الفتيلة مالتكم؟